هات احكي لنا شو في؟ تركت انا وزينب، فصلنا اليوم ومشي الحال. تركنا بعد حب دام 7 سنين. طبعا هذا الحب اللي بيحبه قلبك، مو حب المصاحبة. أنا زعلان وعشوي رح أبكي كيف خسرت حب 7 سنين بلحظة، بس بنفس الوقت مبسوط ومروق ومرتاح لأنه جبل من الهموم والمسؤوليات انزاح عن صدري. لك بهالجغرافيا الجميلة إذا بتكون مسؤول عن كلب بتهكل هم كيف بدك تعيشه، فما بالك إذا بتكون مهدد بتأسيس أسرة. وركز لي على كلمة مهدد، لأنه بهالبلد صارت جريمة إنه تأسس أسرة بظل هي الملحمة المتصلة بالانتصارات الاقتصادية والسياسية. سومر، سومر، حياة أمك لا تقلي إنه ممكن بكرة بعد حب 7 سنين أنا وريم ارجع على البيت وكون مبسوط لأنه تركنا أنا وياها. لا تخاف، أنت معك كلمة سر راوتر السعادة. مصاري يا صديقي، مصاري. طبعا اللهم بلا حسد، وربي يزيدك من نعيم.